تخيل حالك بيوم من الأيام وأنت وراجع على بيتك بتتعثر بحجرة وبتوقع وبتكون على وشك إنك تموت. بتطلع بهالحجرة بتحملها لعندك على البيت وبتقرر إنها تكون حجر الأساس لصرح تاريخي بيخلد اسمك وبيكون على قائمة التراث الوطني. خلونا نتعرف سوا على القصة الغريبة. فرنسا، منطقة الأوفرن-رونالب القريبة من كل من سويسرا وإيطاليا والمعروفة بجبال الألب، ومدينة ليون اللي هي تاني أكبر مدينة في فرنسا من بعد باريس. فيها كمان قرية كتير صغيرة اسمها أوتيريف، ما بيتجاوز عدد سكانها ل2000 نسمة، لكن بزورها أكثر من 200 ألف زائر سنويا بفضل هذا الشخص المدفون هون لو بالي إيديال. Le palais idéal du facteur cheval. C'est le cas du palais idéal à Autriche. الشخص المدفون هون اسمه جوزيف فرديناند شوفال أو Facteur cheval. هاي this is Ash. كلمة فاكتور بالفرنسية تعني ساعي بريد، هو بالضبط كان ساعي بريد، وبسبب طبيعة عمله كان يمشي حوالي 32 كيلومتر يومياً أو ما يعادل 5 fois le tour de la Terre. خلال فترة عمله لمدة 30 سنة. عاش فاكتور شوفال حياة كتير تعيسة، وفترة أواخر 1800 كان في انتشار رهيب للأمراض، وبالتالي خسر زوجته وأولاده. تزوج مرة تانية وإجته بنت سماها أليس وكان كتير متعلق فيها. C'est une fille. في عام 1879 بأحد أيام عمله العادية يكون ماشي لتوصيل البريد، بتتعثر رجله بشي وبيوقع وبيكون على وشك إنه يموت. بيكتشف إنه هالشي اللي تعثر فيه هي حجرة شكلها غريب، بيحملها لعنده على البيت وبسميها لبيير داشوبمون أو حجرة العسرة، وبقرر إنها تكون حجر الأساس لهذا القصر اللي حيبنيه بحديقة بيته ولوحده، أو مثل ما سماه لو ترافاي دان سول أوم، واللي بتعني عمل شخص واحد فقط. انتهى من بناء القصر عام 1912 وكان عمره 76 سنة. تخيلين شخص واحد بيبني لوحده هيك قصر ولمدة 33 سنة، وغير هيك على الأغلب كان يشتغل بالليل لأنه بالنهار كان يشتغل كساعي بريد. بينتمي تصميم هذا القصر لنايف آرت، واللي هي بتتميز بالعفو والبساطة، واللي بنشوفها بشكل واضح بتصاميم أنطونيو غاودي في مدينة برشلونة الإسبانية. والشيء المثير للاهتمام انه فاكتور شوفال بعمره ما درس العماره او الفن او حتى التاريخ، وترك المدرسه بعمر 12 سنه، بعمره ما طلع برا منطقته اللي هي دروم. مع ذلك بنلاحظ منحوتات فرعونيه وهندوسيه واسلاميه او حتى رومانيه ويونانيه، منحوتات لاشجار وحيوانات افريقيه واسيويه. بس يا ترى من وين استوحى افكاره؟ واكيد بهداك الزمن ما كان في اي وسائل تواصل الا البريد. نعم، البريد. من خلال عمله كساعي بريد كان يقوم بتوصيل العديد من بطاقات المعايده والطوابع، واللي كانت هي الهامه في بناء تفاصيل هذا القصر. من المفارقات انه كل حجره من احجار هذا القصر فاكتور شوفال كان يلاقيها على طريق شغله ويحطها بشنطته ويرجع فيها على البيت، والعالم كانت تفكره مجنون. Tout va bien au palais du fou? Il est pas fou, mon père. À cause de toi, tout le monde se moque de moi au village. Tout le monde! في أوائل ثلاثينيات القرن الماضي نال هذا القصر إعجاب أهم الفنانين، أمثال الإسباني بابلو بيكاسو، الفرنسي أندري بروتون، والألماني ماكس أرنست، وغيرهم من فنانين ذلك الزمن. في العام 2020 تم اختيار لو بالي إيديال في المرتبة الثانية كوجهة مفضلة لدى الفرنسيين. بالإضافة للقصر والمرفن كمان بنى فاكتور شوفال لوحده البيت اللي كان عايش فيه هو وعائلته، واللي سماه فيلا أليسيوس،
واللي هو اليوم ميوزي جرافيك بيحتوي بجزء منه على سيرة حياة فاكتور شوفال، قصة بناء القصر، والجزء الثاني بيحتوي على معارض مؤقتة. بس يا ترى لشو فاكتور شوفال بنى هذا القصر اللي بيبلغ طوله 26 متر وعرضه 12 متر وارتفاعه 12 متر، واللي هو غير صالح للسكن اصلا؟ فاكتور شوفال ما كان هدفه ابدا انه يبني قصر يسكن فيه، بالبدايه كان هدفه انه يبني قصر يندفن فيه هو وزوجته، ولما ماتت بنته اليز وهي بعمر 12 سنه من حبه كثير لها وتعلقوا فيها كان مصر انها تندفن بهذا القصر، لكن القانون الفرنسي بيعارض هذا الشيء. Alice sera enterrée où je le décide. Et je décide que ce sera dans mon palais. مشان هيك بعام 1914 بعد عامين ما خلص من بناء القصر بلش ببناء هذا القبر، بعد ما اشترى القبر له بمقبره المدينه. خلص من بناء هذا القبر قبل عامين فقط من وفاته عام 1924، وسماه لو تومبو دو سيلانس اي دو ريبو سان فان، وتعني قبر الراحه الابديه. نقطة مي يمكن ما تعمل شيء، لكن نقطة مي عمرها 30 سنة تحفر الصخر. شكرا لأنكم حضرتوا الفيديو للآخر، بشوفكم بفيديو جديد، سلام.